اهلا وسهلا متابعينا الكرام، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. زبناء الكرام، اليوم ان شاء الله جيناكم بفيديو جديد وموديل جديد كيف ديما. تبعوا معي ان شاء الله الفيديو حتى الاخر. بالنسبة اخوة الكرام، الموديل اللي كتشوفوا معنا في هذا الفيديو بالنسبة للخشب هو الموديل اللي tendance هذا العام، اللهم بارك. شوفوا معي بالنسبة لل ramage كيفاش داير ديال ال noyer. هذا هو noyer اخوة الكرام، ال noyer بال doré على الخشب ديال الشوك، اللهم بارك. خدمة اللون ديال ال noyer على الخشب ديال الشوك بال doré، خدمة مخيرة. شوفوا معنا كيفاش جا هذا الموديل. بالنسبة اخوة الكرام، ال face هذا كنسميوه simple، وعاد كاين الموديلات ديال ال noyer يكونوا 3D، هذا كنسميوه simple. شوفوا الشكل ديال ال face ديالو كي داير، راه الشوك كيبان لكم العود شوك. وشوفوا معنا ال côté كيفاش جا، هذا هو الشكل ديال ال côté. شوفوا معنا كيفاش كيجي côté réseau. شوفوا معنا هاد السميطات les détails كيفاش كنخدموه تبارك الله. هاد ال carré اللوراني كنخدموه بال noyer، السميطه التحتانيه كتجي بال doré كلها حتى الاخر، design زوين. شوف كيف كتجي تبارك الله. ال goupilles ثلاثة كيكونوا هابطين بالطريقة هادو، ثلاثة dégradé، واحدة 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 حتى الفوق بال doré، سميطه زوينين تبارك الله. بالنسبة للتوب الخدمة ديالو اللي جات كي هو هذا. هاد التوب ان شاء الله هاد السلعة غتمشي للنرويج، السلعة ان شاء الله غتصور انا السيدة من النرويج، وغتشوفوا la commande كيف جات تبارك الله مخيرة. نتسناو ان شاء الله توصل وتصور هنا السيدة. شوفوا تبارك الله التسميطه اللي جا ديال ال départ كيفاش طالع حتى المخدة الفوق. هادو بالنسبة للعشاق ديال بروكار، هذا هو البروكار. شوفوا كيفاش جا البروكار الملكي مخير تبارك الله. شوفوا الخياطة ديال الخديه كيفاش كتجي، المجدول اللوينات كلهم من اللور، الخدمة ديال الخديه القدام بالورده واللور simple. حتى بالنسبة للخدمة ديال الخديه هذه القدام فيها خياطة ديال الوسط يعني بالورده، جناب patchwork simple uni antitache، واللور حتى هو ب simple uni antitache. هذه الخدمة ديالو. شوفوا معنا بالنسبة les cadrages بالطريقة ديال la valise، شوفوا معنا كيفاش كتجي هذه الخدمة ديالها، اللهم بارك. تيكون حتى هما بهاد الخدمة هذه. توب ديال الفيرزاتشي المطروز شي حاجة مخيرة. حتى بالنسبة لل petit coussin اللور تيجي بالخدمة هذه المطروز، اللهم بارك. شوفوا معنا كيفاش الخدمة جات، بجوج جاو بالمجدول بهذه الطريقة، بهذا المجدول هذا نفس المجدول اللي خدمنا في الخديه تبارك الله. بالنسبة للفرماج بالطريقة هذه، الفرماجه ما لبستهاش كما قلت لكم ان شاء الله، كما قلت لكم ان شاء الله حتى عند السيدة وغتصورنا la commande كلها. هذه هي الفرماجه، شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. هذه هي الخديه ديال الفرماجه، ديما كتغطي هاد l'espace. شوفوا كيفاش كتجي ال coin فرماجه هنا، راه تقدروا تستغلوا داخل كما قلت لكم، ديما تقدروا تستغلوها. هنا ممكن ديروا فيها الزاج الفوق على حسب الطلب ديال ال client. شوف كيفاش كتجي الشابو ديالها مع ال simple، مع سلطة ديال ال simple. شوف كتجي تبارك الله. هذه هي الفرماجه، coin فرماجه بالكوليسه ديالها بالبونجه ديالها. بالنسبة اخوان الكرام الطبلة، هذه هي شكل الطبلة اللي معنا في هاد la commande. شوفوا معنا ال ramage ديال ال noyer كيفاش غادي تبارك الله. شوف كيتلاقى في هاد النقطة الوسط وكيتفرق كله بهاد الطريقة هذه ال ramage، اللهم بارك. شوفوا معنا كيفاش داير هاد ال noyer، شوفوا معنا السميطه ديالها، شوفوا معنا الساريه كيفاش كتجي خيالية تبارك الله. شوفوا معنا كيفاش كتجي. هذه طابله متر وعشرين 8، التحت ديالها كيجي بهاد الخدمة ساريه بال doré. شوفوا معنا هذا ال côté الثاني بالطريقة هذه، وال cendrier شوفوا معنا الخدمة ديالها. هذه بالنسبة لل cendrier، شوفوا من الفوق كيفاش كتجي حتى هي نفس ال ramage نفس الخدمة. شوفوا ال finition، هذا اللون اخوان الكرام mat، ما عطيناش ال brillant. شوفوا تبارك الله كيفاش جا هذا mat، ما عطيناش ال brillant. شوفوا كي كتجي الساريه ديال ال cendrier، ال cendrier الاخر حتى هي الخدمة هذه. اخوان الكرام هذا هو الصالون اللي جا معنا اليوم، ان شاء الله نتمنى يعجبكم. وتواصلوا معنا في الارقام اللي كاين اسفل الشاشة 036 71 62 62 087 83 77 11. وكان هذا هو الصالون ديال اليوم. مرحبا بكم مع بلال في صالونات الشريف. اهلا وسهلا متتبعينا الكرام، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال وانتم كتشاهدوا في الفيديو. اليوم ان شاء الله كنتواجدوا بمدينة تماره، واليوم ان شاء الله بغيت نوريكم هذا الموديل ديال البوجه بوجه. موديل تبارك الله زوين top. خليكم معايا ان شاء الله الاخر باش تشوف معايا الموديل كيفاش جا، اللهم بارك. بالنسبة الاخوة الكرام، الموديل اللي جا معنا كيف تشوفوا معنا هو هذا الموديل ديال ال bouge à bouge، تبارك الله كيفاش داير، نقش ديال الروبو، كتبقى غادا bouge à bouge كلها. شوف مع الفرماج تبارك الله كيفاش fini. بالنسبة للخدمة doré سوكاديب، خدمة ديال العود الشوك، صباغه pistolet. بالنسبة لل coin فرماجه كاينين جوج. بالنسبة لل cendrier الخدمة ديالهم هي هادي، حاجة ديال الشيشة تبارك الله، finition وال brillant، نقشه كيفاش جات تبارك الله بالزاج ديال ال bronze، وال bouge à bouge في الجنب. شوفوا معايا الرجل ديالها بالنقش ديال اليد كيفاش جات تبارك الله. هنا بالنسبة للخدمة ديال الطبلة، تبارك الله كيفاش جات. هذه الطبلة ديال الشيشة، موديل رائع تبارك الله. شوف معايا كيفاش كتلاقى الزواقه مع اختها في وسط السداري. هذا هو ال côté réseau bibliothèque. شوف تبارك الله كيفاش جا فيه les étagères، ثلاثة ديال ال goupilles تبارك الله، النقشه من الفوق بطبيعة الحال. وكاين معنا ال côté الثاني هو هذا، كاين عندنا هاد السارية جات بالطريقة هادي وخوينا ليها بلاصة، النقشة من الفوق، النقشة بالطريقة من الجنب، اللهم بارك، موديل تبارك الله. مرحبا بكم مع بلال في صالونات شريف.